واحد deux pas الاولى رفيق، واحد deux pas. يلا خدم له هذيك تاع التنقاز تاع الشجرة واعرة.